لا خليني بكيك اذا هيك، الله اعملي معروف، اسمحي لي بكيك. سمعت؟ سمعت شو قلت؟ شو؟ بكيها تتكون بكره بتركيا. طب خليني بكيك لتكوني بكره بتركيا. بتعرف مين قالها هاي؟ مين هذا؟ فرج. مين هو اللي لا يا كابتن ولو شو نسيت يعني انا كمان لبناني يا ابو الحبيب. فرج اللي كان تحت الدرج. يلا bye. فرج هذا تحت الدرج. Bye guys، يلا bye bye. لكي سؤال بس، محمود شو وضعه؟ محمود وعمود ما فهمت يعني. Oh my God, oh my God، اويلي اويلي اويلي. يلا bye bye guys، bye، بشوفكم. فهمونا عشان نحن عم نقول قصص على القافية. شو بيقولوا على القافية؟ يعني مثل مثل كل شيء، مثلا مثل مثلا نعطيكم هيدا. فرج درج، محمود عمود. يعني كل شيء على القافية، عرفتوا؟ مثلا كمان نفسر لكم. أنا مش عم يفهموا عليكي بس انا مثلا ألان وجوليان، كل شيء خاصه بالان، ام، اون، مون، عيون، حمزة جنون. عنزة مثلا، عرفت؟ إيه، تزبط. كنزة، حمزة، عنزة، كل. ايه والله، okay والله الله هالقصص يعني. Bye guys. الامثال تبعك انت كمان. شو هالجنان يا بنت لبنان، كفو، برافو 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 برافو. شو هالعيون يا حنون حلوة مثلا كتكوت. مثلا مثلا، بس انا ربحتك هذيك المرة بالزهر عيون. ما طلع مارس يا مارس يا شو يا شو، اعطونا شيء عن جاني بني، جاني بني مثلا. ما طلع مارس يا Oh my God. Oh my.